عبد الوهاب، هذا اللي عند بيتك جارك، السقف ماله كله طايح، شوفه الدور الارض، الدور الاول السقف قاعد يصبونه كله طايح. هذا اللي عند بيتك، شفته؟ هذاك بيتك، هذاك بيت بلوشي، هذا كنا العيدان جارك، هذاك جارك بلوشي سكن. شوف هذاك بيتك، شوف السقف طايح كله، شوف السقف كله طايح. اللي يم بيتك، عرفته؟ جارك اللي يم هذا المهندس اللي بالاعلام مدري شنو، اللي يمه جاره، شوفه.